سلام الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت ان شاء الله جبت لكم واحد الفيديو تنتمنى يعجبكم. ملي تحيد علينا الحجر الصحي بغينا ندير واحد الخريجه مجموعين مع العائله. تنتمنى من هذا الفيديو يعجبكم وترحب بالناس الجداد بالناس القدام وترحب بالناس الجداد. مرحبا بكم عندي مره اخرى في قناه فوزيه ام هيثم. بغيت نشارك معكم الغديوه اللي غادا ندير للبحر مع العائله ديالي. نتوما شوفوا معايا هاد الخضر، هاد الشلاضه راني سلقتهم. الدجاجه البنات راني سلقته بشويه الملحه والثومه، سلقته في الماء. هنايا الشلاضه راه كامل هادشي البنات اللي تتشوفوا راه مسلوق. مبغيتش عاد راه الطريقه يعني عارف كلشي، عارف الطريقه باش تسلقوا خيزو البطاطا وداكشي، يعني كلشي عارفه. ما بغيتش باش من الفيديو ما يجينيش طويل بزاف. نتوما غتشوفوا معايا غادي نخلط الشلاضه. تنتمنى هاد البنات، تنتمنى من الفيديو يعجبكم. هانتوما درت لي باط الفيس، غندير الروز. البنات غتشوفوا هادشي تقولوا لي مالكي على هادشي كامل، واش مخلوعين؟ راك عارفين البحر تيجوع وغاديين يعني عائله كامله، يعني الدار كامله غادا تبارك الله، ماشي واحد ماشي جوج، يعني بزاف الناس. داكشي علاش درنا هادشي بالزيت، وعارفين البحر يعني تيجيب لينا الجوع. انا درت الذره، غنحيد تنصفيها من داك الماء وتنستعملها. هادو غادا نحتاجهم من بعد مع الدجاج، غادا نحيدهم. هنا البنات البصله راني شديتها وشحرتها بالبصله والابزار والمليحه، تجي غزاله حتى هي. غندير كاشير وغادا ندير الطون. بنات الزيت ديال الطون اللي بغا يديرو اللي ما بغاش يديرو ما يديروش. مايونيز غنديرو من بعد. وهنا غادي دابا ناخذ خيزو وغادي ناخذ بطاطا وغادي نضيف كاشير وغادي ندير شويه الزيت ديال الطون حيت ما غنستعملش الطون هنايا. الطون درتو في الاخرى والذره، هنايا ما غنديرش الذره، درت غير كاشير بوحديتو. هنا استعملت غير الزيت ديال الطون صافي. دابا غادا ندوزو للدجاج. البنات الطريقه ديال الدجاج راه تجي غزاله فنه، تجي زوينه بزاف، ما تنساوش تجربوها. سلقتو غير في الماء والملحه وحكيت عليه شي 3 ضروسه ديال الثومه، تيجي زوين. هنا عندي 2 كنور، واحد شويه ديال الزبده. الا كانت عندكم الزبده زايد ديروا الزبده، ما تستعملوش الزيت. كانت عندكم غير شويه الزبده بغيتو ديروا الزبده والزيت يمكن لكم تستعملوها. انا غادي نستعمل الزبده والزيت. عندي السودانيه هنايا على حسب الذوق ديالكم. عندي شويه الابزار، عندي شويه التحميره. الملحه ما غاداش نستعملها حيت كنور فيه الملحه وديجا البنات سلقتهم بالملحه.
وغادي نضيف شويه الزيت وغادي نخلط هذا الخليط مزيان. البنات اللي بغى يدير لا موطارد، اللي عنده لا موطارد بغى يديرو، انا الصراحه ما عنديش سلاليه، واللي بغى يستعملو تا هو راه تيجي بالدجاج غزال. ملي معست داك الكنور والزبده وداك يعني ديك العطريه مزيان درتها بيديا. دابا غادي ناخذ الدجاج وغادي نبدا ندهن فيه بهاد الطريقه، بهاد الطريقه هادي نتوما شوفوا. غادي ناخذ طاوه وغادي نضيف فيها شويه الزيت، وغادي نضيف عليهم شويه من الفوق، غير شويه الزيت. مني درت ليهم الزيت بهذه الطريقه هذه وغادا نخشيهم في الفران ونتلاقاو من يتحمر لينا الدجاج. البنات ها هو الدجاج تحمر لينا، تيجي على هذا الشكل، تيجي مكرمل، تيجي زوين بزاف. ما نحتاجش نشكروا لكم البنات حتى تجربوه وردوا عليا في الكومونتير. دابا غادي ناخذ بابي الومنيوم وغادي نديرو فيه باش يبقى لينا سخون، ومن بعد غادي نديروه في بواطات. وصراحه راه البنات على هاد الصوت ديال هاد الموطور هذا انا ساليتهم كاملين، درت ليهم بابي الومنيوم. غادي نديرهم دابا في البواطات. هذه هزات ليا غير جوج، الثالث غنديرو في واحد الطاسه بوحديتو، ما عنديش شي حاجه كبر من هذه. البنات انا جمعت الماتريال ديال البحر، جمعت الكيسان، طباصل، مناضه. هنايا شلاضه راني خلطتها بالمايونيز، الشلاضه الثانيه حتى هي راني خلطتها بالمايونيز، ما شاركتهاش معكم حيت غيجيني لا فيديو طويل بزاف. هنايا الدجاج، وهنايا الزيتون، وهنايا البصله. دابا غنجمعوا هاد الشيء
ونتلاقاو فاش نكونوا غاديين. البنات احنا دابا غاديين لابلاج، اخيرا خرجنا من الحجر الصحي.
هانتوما البنات راه حطينا الغديوه ديالنا، هانتوما تنتمنى من الغدا ديالنا ديال البحر يعجبكم. راه خفيف ماشي شي حاجه اللي ثقيله. تنتمنى من الغديوه ديالنا تعجبكم ديال العائله. البنات صافي حنا دابا غاديين بحالنا. سلام نهار ديالنا. تنتمنى من الفيديو يعجبكم. ما تنساوش تابوناو معنا باش يبقى يوصلكم كل جديد. ما تنساوش البنات ديروا لي لايك، ما تنساوش واحد الكومونتير يكون زوين. وتنشكركم بزاف وتنتمنى البنات من هاد الخرجه ديال العائله تنتمنى تعجبكم، حيت فعلا كنا قنطنا، كنا محبوسين غير في الدار ودرنا هاد الخرجه هادي مع العائله. تنتمنى تعجبكم. تنشكركم بزاف. السلام عليكم.